انت مش ناوي تموت بقى وتريحنا من منظرك ده؟ انا زهقت منك. غوري في داهية انت كمان، جاتكوا القرف. ما تزعليش يا بنتي من اللي قالهولك، ابني ما ترباش وانا عارف هعلمه الادب ازاي. امتى الراجل ده يموت وارتاح منه علشان اتمتع بالفلوس دي لوحدي واعيش حياتي؟ طلعيني اوضتي يا بنتي، انا عاوز ارتاح شوية. ارتاح علشان انت شكلك تعبان قوي النهارده. هاتيلي ورقة وقلم بسرعة وتعالي، ما تضيعيش وقت. اتفضل الورقة والقلم. مفيش وقت، اكتب اللي هقولك عليه بالظبط. يا عيني على الدلع، أيوة كده دلعوني. الله يرحمك، كنت طيب وحنين وما تستاهلش اللي ابنك بيعمله فيك. انا لازم اكلم ابنه واعرفه اللي حصل. بتقولي إيه؟ عالي صوتك. إيه؟ أخيرا مات وريحنا؟ يلا حضروا الدفن، أنا جاي. آخر مرة أشوف وشك في الفيلا، انت فاهمة؟ أخيرا كل الأملاك دي بقت ليا وهعيش حياتي على مزاجي. امسكوا الحيوان ده وارموه بره الفيلا بتاعتي. أنا مش هسيبك، هتروحي مني فين يا نصابة؟ نصيحتي ليكوا يا أصدقائي، لازم تكونوا بارين بوالديكم، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتكتبوا لي تعليق وتباركوا لي على الفيلا الجديدة.